السلام عليكم أصدقائي الطلبة. سالينا لابارتي الأولى اللي كدوي على لو كوميرسون لي زوبليغاسيون ديالو و لي كونديسيون تونو على لا بيرسون و لي كونديسيون تونو على لاكتيفيتي. دابا غادي ندوزو لابارتي دو لو فون دو كوميرس، الأصل التجاري. شنا هو اللي غادي نشوفو إن شاء الله في هاد لي فيديو اللي جايين. سي لونسومبل دي زيليمون كوربوريل، هي واحد المجموعة ديال الحوايج ماديين كولون بو توشي نقدرو نقيسوهم، اي ديليمون انكوربوريل ابارتونون ا ان كوميرسون، و شي حوايج اخرين انكوربوريل منقدروش نقيسوهم اللي كيكونو في الملكية ديال واحد التاجر اي كي كونستيتو اون اونتيتي جوريديك ديستينكت، واللي كيكونو واحد الوحدة قانونية قائمة بالذات ديالها، دي زيليمون كي لو كومبوز بهذوك المسائل اللي كيكونوا هذا الأصل التجاري. اوترومون دي بواحد مفهوم آخر، لو فون دو كوميرس est un ensemble de biens، هو واحد المجموعة ديال الممتلكات les incorporels et les autres incorporels، شي وحدين ماديين ملموسين نقدروا نقيسوهم et les autres incorporels غير ملموسين qui constituent l'instrument de travail de l'entreprise commerciale، اللي كيمثلوا واحد الأداة ديال العمل بالنسبة لواحد الشركة تجارية. هادشي غادي نشوفوه في الشابيتر 1. في الشابيتر 2 ce fonds constitue un patrimoine cessible، هاد الفون دو كوميرس راه واحد رأس المال اللي نقدروا نبيعوه، اي ترانسميسيبل نقدروا ننقلوا الملكية ديالو لواحد آخر، كي بو فير لوبجي دو بليزيور اوبيراسيون، ويقدر يكون موضوع ديال بزاف د العمليات. لو ستاتيو جوريديك du fonds de commerce. Le législateur a essayé de donner une définition. المشرع حاول باش يعطينا واحد التعريف à travers l'article 79 du code de commerce qui dispose que هاد الأصل التجاري est un bien meuble incorporel، واحد الشخصية واحد الملكية شخصية غير ملموسة constituée par l'ensemble des biens mobiliers، كيتكون من واحد المجموعة ديال الممتلكات منقولة affectée à l'exercice d'une ou de plusieurs activités commerciales، مديورين باش نزاولو بهم واحد النشاط ولا مجموعة ديال الأنشطة التجارية. Quant à l'article 80 du code de commerce، il a énuméré les différents éléments corporels. هاد الارتيكل هادي قالت لنا شنا هما هاد لي زيليمون، هاد المسائل اللي هي مادية أو غير مادية كي كومبوز هاد لو فون دو كوميرس. toutefois cette énumération n'est pas limitative، ولكن هاد التعداد اللي دارت لنا اللي كاين في هاد المادة 80 ماشي محدود، ماشي غير داكشي اللي كاين في المادة 80 هو اللي كاين، dans la mesure où la loi parle de tout autre bien، وخلات المجال مفتوح، بقى المجال مفتوح de tout autre bien، أي حاجة أخرى تقدر تدخل في الفون كوميرس حتى هي كتزاد مع ديك لي زيليمون كوربوريل ولا انكوربوريل على حسب النوعية ديالها. d'autres éléments peuvent être adjoints à tout moment au fond، هي هادي نقدروا نزيدو دي زيليمون اللي هما ما كاينينش كاع في هاد التعريف هذا، نقدروا نزيدوهم في اي لحظه الا كانوا حتى هما جزء من هذاك الفون دو كوميرس. عندنا لا سيكسيون 1 غادي نشوفوا فيها لي زيليمون انكوربورابل، داكشي اللي انتوشابل غير مادي. il s'agit de l'ensemble des moyens immatériels du fonds de commerce، هما المجموعه ديال هذوك الوسائل الغير المادية ديال الأصل التجاري prévu par l'article 80 du code اللي كاينين في المادة 80 ديال المدونة. ils comprennent la clientèle et l'achalandage، الناس اللي كيجيو يشريو الكليان،
لو نون كوميرسيال الاسم التجاري، لونسين العلامة، لو دروا أو بايل الحق في التأجير، لي بروفي دانفونسيون براءات الاختراع، لي ليسونس الرخص، لي مارك دو فابريك علامات التصنيع، et tous les droits de propriété industrielle وكل حقوق الملكية الصناعية أو الأدبية أو الفنية qui s'attachent à l'exploitation du fonds اللي كتخص الاستغلال ديال هذا الأصل التجاري. نبداو عندنا أول حاجة هي لا كليونتيل et l'achalandage. شنو الفرق بيناتهم؟ Ces éléments comprennent un ensemble de droits indispensables à l'exploitation commerciale. هاد les éléments فيهم واحد المجموعة ديال الحقوق اللي خاصها تكون باش يتم الاستغلال ديال واحد المحل تجاري. Il confère au fonds de commerce sa valeur. هما اللي كيعطيو لواحد المحل تجاري هذيك القيمة ديالو. بالنسبة لا كليونتيل ce sont les clients fidèles qui fréquentent le local. هما دوك الناس الزبائن الأوفياء اللي كيجيو لهذاك المحل d'une manière permanente et régulière دايما بطريقة منتظمة en raison علاش en raison de sa compétence كيجيو لداك المحل حيت كيلقاو عنده واحد الكفاءة كيعرف يصاوب واحد الحاجة et de son savoir faire كيتقن واحد الحاجة كيصاوبها مزيان. هذه هي لا كليونتيل. ولكن لاشالانداج سو سون لي كليون دو باساج كيكونوا غير دايزين هاد لي كليون وما كيكونوش دايما كي سون اتيري بلوس بار لامبلونطاسيون دو فون دو كوميرس كو بار لا بيرسون دو كوميرسون كيكونوا كيتجذبوا اكثريه بار لامبلونطاسيون. فحال مثلا كنتي غادي مسافر وفي لاكار ديال لو ان سي اف وبغيتي تاخد قهوة كتمشي لهاديك القهوة اللي كاينة تماك في لاكار، ما كتمشيش تخرج برا وتقلب على قهوة حيت ما كيكونش عندك الوقت. انت ديك الساعة كتكون اشالونداج بالنسبة لديك المحل. هما لي كليون دو باساج اللي كيكونوا كيتجذبوا غير بهاديك البلاصة اللي كاين فيها هو، كتمشي عنده غير حيت هو قريب لك ولا في واحد البلاصة انت اللي احتاجيتي فيها داك البرودوي. الباراغراف 2 عندنا لو نون كوميرسيال الاسم التجاري سي لابيلاسيون سو لاكيل اون بيرسون اكزيرس سون اكتيفيتي. هذه هي السميه لاي شخص كيزاول واحد النشاط ديالو. elle peut être son nom patronymique procédé du prénom. يقدر يكون هذاك الاسم ديال الاب ديالو العائلي وزايد عليه الاسم الشخصي ديالو. لو نون كوميرسيال اي تري important مهم بزاف pour le commerce بالنسبة للتجارة car il sert à l'identifier حيت كيخليه يكون محدد كيفرق ما بينه وما بين واحد آخر لو ديفيرونسيي et à rallier la clientèle وباش كيجمع باش كيتجمعوا الزبناء على داك الاسم التجاري. c'est la raison pour laquelle le nom peut être vendu avec le commerce. هادشي علاش هاد لو نون كوميرسيال حتى هو كيتباع يقدر يتباع مع لو فون دو كوميرس. مثلا شنو سميتها ماكدونالد ما يمكنش لك تمشي تحل لواحد المحل وتسميه ماكدونالد، راه هذاك واحد الاسم تجاري. الا بغيتي تحل واحد المحل ودير فيه داك السميه خصك تاخذ الرخصه وتخلص عليها وبزاف المسائل. يعني الاسم التجاري حتى هو عنده واحد القيمة حتى هو كيتباع. Pour les sociétés, le nom commercial est désigné sous le vocable de raison sociale. بالنسبة للشركات le nom commercial ديالهم كيكون سميتو raison sociale. Dans les sociétés de personnes ou et de dénomination sociale pour les sociétés de capitaux. بالنسبة للشركات ديال رؤوس الأموال وهذه شركات الأشخاص. À la différence du nom civil, le nom commercial peut être transmis avec le fonds de commerce ou à titre isolé. ماشي هاد لو نون كوميرسيال ماشي فحال السمية المدنية ديالك
يقدر يتباع مع لو فون دو كوميرس ولا بوحديتو. هادشي اللي دوينا عليه في هذاك لوكا اللي يلاه شرحت. نحبسو حد هاد الفيديو ان شاء الله، نحبسو حد هاد النقطة هادي ان شاء الله. في الفيديو الجاي نشوفو عاوتاني لي زوتر اليمون انكوربوري ديال الفون دو كوميرس، ونزيدو نشرحوهم ان شاء الله مزيان. الا ما فهمتوش شي حاجة في هادشي اللي قلت في هاد الفيديو، ديروا لي الاسئله ديالكم تحت في لي كومونتير، غادي نجاوبكم عليهم ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.